14/4/2026، سوق غنم كركوك. هذين العشر نعاج مولدات انباعن ب1,170,000. هذا القادر كرميات، كرم قادر كرم، قادر كرم، يا هالقادر كرم يا الكسنزانية، حكوا للناس عنكم خبر دارية. واي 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 واي، شلون غنم حلوة. 1,170,000 هن ودلالة اشتراهن هالعينتين. خالي بيش صارن؟ مو عدل هالسعر؟ عدل والله. ايه 50 ودلالتهن 20 70. سوق غنم كركوك. الشبش 1,500,000 خالي وبيها مجال. هذا الشبش هذا 2,000,000 يطلبون عليه. مو مليون؟ ليلى. نعم نعم. اكو جماعة يضوجون من نقول سوق غنم كركوك، يابا عنوان غير نقول كركوك، وما نقول امريكا. سوق غنم كركوك. هذه 10 نعاج، هذا النشباش همينه ما شاء الله. على الوزن خالد هم قاعد يبيع، قاعد يبيع. ها؟ والله على مليون بريال. هذا الطليان همين راح على 1,100,000. هذا الطليان راح على 1,100,000. عمار جاب فلوس عمار. والسلام عليكم. عمار.